السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، الاخوات، درت لكم هذه شي مهم شي نص ساعه، واحد الفيديو صغيور ما كملش حتى 3 دقائق على هذاك ستارتار، على هذيك عائشة السرايدي الملقبه بهيام ستار. المهم غنكمل معكم هذا الفيديو حيت ما كملتش بزاف. داك الفيديو عملته صغير بزاف. المهم باش نقول لكم على هاد خيتي هادي. المهم ما علينا، تحياتي الحارة الجميع المتابعين المتابعات استريا الشماليه، وكنبوسكم بزاف بزاف بزاف. وكاين بعض منهم دخلوا عملوا لي abonner وعملوا لي like، الله يكثر خيركم، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. هادشي اللي غنقول لكم. ستارتر عائشة السرايدي الملقبه بهيام ستار. المهم كانت عندها الجلسة اليوم، نكمل لكم على هذاك اللي خليت قبيله. كانت عندها الجلسة اليوم. المهم كنظن ان الطبالات عملوا للمحامي وصدق المحامي ما جاش. صافي اجلوا له الجلسة الاثنين اللي ماجي ان شاء الله. المهم كانت كتبكي وكتنوح، انتم عارفين البكا ديالها فحال داك التمساح، البكا بلا دموع. قالت لسعادة القاضي، قالت له الله يرحم الوالدين، خصني نشوف الرضيع ديالي. المهم قال لها ان شاء الله السيمانة اللي ما جا. المهم ما قاش العيب. المهم قالت له انا ما كنعشي وخصني نشوف. دابا اللي يسمعها كيقول لك راه هي ام صالحه، وهي فيها غير التحرميات والكذوب والكذوب والتحرميات على هاد الزين العيشة اللي كتعيشهم. هاد ام هذه غير صالحه بعدا اصلا. نقولها ونعاودها، وجميع ديك القنوات اللي كيدخلوا يهضروا عليها، مسكينه مسكينه، ما مسكينه والو، مساكين نتوما اللي جالسين تابعينها. ايه نقول لكم، وعاد عاملين لها المحامي، في الاخر ها هي خوات بيها. شغلكم هذاك، انا ماشي شغلي. واش بصح عملتوا لها المحامي او الله اعلم، غير مقاوت بلا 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 بلا. شغلكم هذاك، اللي كياخذ الاجراءات ديالو هو القاضي والعدل يسطا، اما كاين لا. مهم على حسب هاد الحجج اللي عندها هي ضدها. عرفتوا شحال ديال الشكاوي اللي عندنا؟ واش غير اجي وقول انا نخرج؟ مسكينه صعيبة عليك يا الحبيبة ديالي. فينك فينك ها فينك هذاك السطرطر والطبالات ديالك والغياطه اللي ما كتخليهم ما تقولوا في المغاربه، ما كتخليهم ما تقولوا في المغاربه. ها غير البارح ونيس وانا نسمع واحد ال live ديال جيهان قبرص، تحياتي ليها، ولو انني هذه شحال ما دخلت عندها. الصراحة كيعجبوني اللايفات ديالها. نقول لكم صراحه، هضرت في هذا الموضوع وعملت واحد ال live كانت عملته هاد ستارتر قبل ما قبل. ايوا ما تقدروش تسمعوا البنات الاخوات، قسما بالله ما تقدروا تسمعوا. ما خلات ما دوت فينا. الله يعطيكم الجوع، الله يعطيكم الزلزال، الله يعطيكم السونامي. اي هاي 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 وجم جبدت فينا، ما جبدت بالقليل بالقليل، ما خلت ما قالت. هادي غنتعاطفوا معاها؟ انا اصلا ما نتعاطفش معاها طال زمن او قصر عمري، ما نكذبش عليكم والله. انا هادي والله ما نتعاطف معاها. انا اللي كنطلب لها السجن حتى باش تربى، حيت اذا طلقوها غادي تزيد فيه، غادي تولي صعصع، غتولي علينا صعصع هنا في المغرب. ولهذا انا بغيت لها الحبيب بس تمشي تربى، وديك العيال اللي جالسة maltraiter العيال، الولاده ها هما هناهم الله منا، ها هما دابا كينعسوا. اللي قالت الحقوقية سميرة البقالي، الله يكثر خيرها، الله يخلف عليها. ويحيى القضاء، يحيى العدل، هادشي اللي غنقول. دابا عاد بداو كيعرفوا النعاس كي داير، بداو كيعرفوا راحة البال كي داير، بداو كيعرفوا المدرسة ديالهم كيمشيو لها في الوقت. وهي باش كانت كتجمع ديك الفلسان على ظهر ولادها. ايوا هما قالوا شحال جمعوا، شحال لقاو في ال cuentas ديالها، سبعة ديال ال cuentas tarjetas bancarias. وواحد ال cuenta عامرة فلوس. دابا قال لك في الجلسة غادي يهضروا على هاد القضيه، شحال عندها اصلا ديال الفلوس. ايوا اللي كنطلب انا ديك، الله يجعل ديك الفلوس يمشيو لديك الدار رعاية الاطفال، منهم ولادها. ايوا داكشي كنقول لكم. المهم صافي، نكملوا على هذه القضيه، على الجلسة ملي كانت في داخل في ال tribunal. قالت لك ملي قال ان شاء الله السيمانة اللي ما جات تشوف ولدك الرضيع، دارت في الناس اللي حاضرين تما في المحكمه، قالت لهم الله ياخذ فيكم الحق. واش هذه مسخوطه الوالدين اولا المسخوط ربي كيعميه؟ حيت اصلا هي مسخوطه الوالدين وربي عاميها. ربي عاميها. يلا واش هي باقا هي في يد العدالة وباقي ديك الفم الخانز كتخنزو؟ الناس داروا لها؟ يلا يقولوا لها البنات الاخوات، الناس شنو عملوا لها؟ الناس ما عملوا لها والو باش تدور فيهم تقول لهم الله ياخذ فيكم الحق. اويلي ديك الساعات قال لك جابوها، جاو البوليس هزوها داوها فين تكون. يلا شنو هذا؟ وجاب له الصعصعات خيتي هادي، وجاب الله لحق السما بيدا. وعاد كتقولوا لا مسكينه مسكينه خصها البراءه، خصها تخرج. وداك المبحوث عنه هذاك الزروالي اللي في فرنسا، اذا دخل المغرب يهزوه، جالس كيبكي مسكين ظلمناها. سن عليك الله. قال لك البعرة كتفتش على اختها 40 يوم تحت البحر، حيت نتينا كتشبه لها كتخرج تدافع عليها. لا نتينا ولا ديك الطبالات العياطات ديالها. سمحوا لي، البولي طاح، ستيلو طاح لي. سمعتوني البنات الاخوات؟ هادشي اللي نقول لكم. ويلي ويلي على شتوها، بقاو لا غير الناس تقول لهم الله ياخذ فيكم الحق. ايوا صافي، يلا دابا تقول لهم الله ياخذ فيكم الحق وزيد خانز ديك الفم عاوتاني مرة اخرى. يلا هادي ما كتحشمش، والله ما كتحشمش، والله ما كتحشم البنات، والله البنات ما كتحشم. كي كانت كتحشم تحشم على العرض ديالها. هي عارفه راسها في يد العداله، وباقا كطول ديك الفم الخانز، هذاك اللسان السليط، داك اللسان خصو السوداني. هاك بالك، هاك بالك، هاك بالك، حتى تقول انا تبت. هادشي اللي كاينه. المهم البنات الاخوات، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم، ونهاركم مبروك، وموعدنا فيديو اخر ان شاء الله. والله ياخذ فيها الحق، هي الخنزه موسخه، ماشي الناس. الناس ما داروا لا والو. هادشي اللي كدعيه فينا وكتقول علينا يرجع ليك ان شاء الله باذن الله، طال الزمن او قصر. حنايا بدينا نتفرجوا فيك، قبل كنتي كتضحك علينا، دابا حنا نضحكوا عليك. يلا البنات الاخوات، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم، ونهاركم مبروك. تشاو، السلام عليكم.